يا شهر عاشور هيجت الحزن يا أبا عبد الله. يا شهر عاشور هيجت الحزن قربك جسم حسين ظل بلا دفن. حسين خلى الجمع يجري على الوجه وانفجر. أعزائي متابعي برنامج الأصوات الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عظم الله لنا ولكم الأجر بمصاب سيد الشهداء أبا الأحرار وآل بيته الأطهار. نلتقي وإياكم بضيف هذه الحلقة خادم الإمام الحسين عليه السلام الرادود علي التميمي. أهلا وسهلا بكم الله وحياكم الله وعظم الله لكم الأجر. عظم الله أجورنا وأجوركم ألا وبذكر استشهاد سيدي ومولاي أبي عبد الله الحسين، سائلين الله أن يوفقنا لخدمته ولخدمة آل محمد أجمعين ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد. عرفني عن الرادود علي التميمي. علي سعدي التميمي من محافظة الديوانية. ملا متى كان دخولك للخدمة الحسينية؟ كان في سنة 98 أول بدايتي للقضية الحسينية. وما هي أول قصيدة قرأتها؟ قرأت قصيدة للرادود باسل الكربلائي. شنو كانت؟ علم علقاع يا حيدر. الله الله. أما القصيدة الثانية اللي بديت أسير بها كانت قصيدة للملا جليل، أنا ما أحصيها يعني ما أتذكرها. كانت القصيدة صدق يا حسين صرنا نزورك من بعيد. الله. هاي كنا نرددها وإحنا نمشي الكربلاء يعني نعم ذاك نعم الزمان. نعم الحمد لله. زمن الطاغية المقبور. شنو القصيدة المفضلة عليك؟ يعني وتمنيت انه تقراها بصوتك، سمعتها وتمنيت تقراها بصوتك. قصيدة للحاج باسم. تحياتنا للحاج باسم. شفت الفصول الأربعة. نعم هذه قصيدة خالدة وقصيدة قوية جدا يعني. زين، كبداياتك بمن تأثرت واصبحت الآن رادود؟ لازم كل رادود بالحاج باسم. بالحاج باسم. نعم. نسمع من عندك فتي مولد إن شاء الله. إن شاء الله يا الله. يا نفس لو شئت السلام في غد فعن الخطايا والمعاصي فاقلعي. الله. وتوسلي عند الإله بأحمد وبآله فهما الرجاء في مفزعي. يا نفس لو شئت السلام في غد فعن الخطايا والمعاصي فاقلعي. وتوسلي عند الإله بأحمد وبآله فهما الرجاء في مفزعي. يا نفس من هذا الغطاء تنبهي. الله. يا نفس من هذا الغطاء تنبهي. إن الحسين سليل فاطمة معي. يا أيها المهر المخضب بالدماء
لا تقصدن خيم النساء الضيع إني لأخشى أن تروع قلوبها ما شاء الله. وهي التي ما عودت لتروعي. الله. الريح سافية على أبدانهم ما شاء الله. فمقطع ثاو بجنب مقطعي ولزينب نوح لفقد شقيقها تدعو يا ابن الزاكية الركعي. اليوم قادوني بذل يا أخي اليوم قادوني بذل يا أخي والصوت ألمني وأطفالي معي. اليوم شب نارهم في محملي اليوم شب نارهم في محملي وتناهب ما في حتى برقعي. اليوم أصبغ في عزاك ملابسي سودا وأسكبها طلعة الأدمع. أنعم جوابا يا حسين أما ترى أنعم جوابا يا حسين أما ترى شمر الغنا بالصوت كسر أضلعي. فأجابها من فوق شاهقة القنا قضي القضاء يا زينب فاسترجعي وتكفلي حال اليتامى وانظري ما كنت أصنع في حماها فاصنعي. والله نادى من فوق الرميح الله يرعاك. صبري يا خيت وسلمي أمرك المولاك راسي على راس الرميح هالرايح وياك. صبري يا خويا على الذي لازم تشوفي يقلها خويا خويا يا خويا يا زينب لو شفت الحجاب صكني دا صبري. والله خويا لو شفت الشمر صاعد فوق صدري. أحسنت مولاي، طيب الله أنفاسك. الله يطيب أنفاسك، جزاك الله خير يا سيدي. ما هي المدرسة التي تميل إليها؟ يعني النجفية بالكربلائية. والله إذا أراد الله نجيت الاثنين بس أنا أميل للكربلائية. ملا علي في أغلب المحافظات أكو مجالس مركزية لعموم المحافظة كمحافظة النجف كمحافظة كربلاء كبقية المحافظات يعني، لكن نلاحظ أن الديوانية تفتقر لهذا الشيء. فعلا تفتقر. اليوم محافظة الديوانية تفتقر لمجالسها المركزية. ليش؟ اعتمادهم على الهيئات. نعم. لازم اكو زين لو اجتمعت هذه الهيئات مثلا فرضا على سبيل المثال ما تقدر تجمع ولا تنجمع، لأن اليوم القضية أصبحت مسمى. نعم مسمى. أنا هيئة فلان أريد القضية إلي وشغل إلي.
يعني تنافس للقضية الحسينية، ونعم الله على هذا الاسم، انه اذا اكو قضية تنافسية للحسين فهاي رحمة نعمة. لكن من تجي تريد تجمعهم وتقول لهم يابا انتم ليش اول 10 رواديدكم منتشرة في عموم المحافظات؟ مثلا لو رادودين من محافظة ديوانية وتقيمون اول 10 يعني مركزي بث مباشر، حتى تعرف الناس انه المحافظة الديوانية بها مجلس مركز لاول 10 اول ليالي عاشور. احسنت. زين، شنو تطورك لهذا الموضوع؟ مثلا انت اليوم كرادود كعلي التميمي كاسم من اسماء محافظه الديوانيه المعروفه، الحمد لله. والرادود المعترف بانه سلطان كالشاعر. شنو تطورك لهذا الموضوع؟ شو توجه مثلا كرساله؟ كرساله احنا نوجه لخدمه الحسين، لاصحاب المواكب الضخمه، نقول لهم الديوانية تفتقر مجالس مركزية، تفتقر المجالس المركزية، يعني خلت تكون مثلا ولازم وهاي القضية يعني موجهة إن شاء الله من منبركم هذا، الله يسلمك. لازم يكون أكو تناسق مع هذه المواكب، ويقيمون مجلس مركزي في الليالي 10 الأولى لشهر عاشور المحرم. أحسنت. تعاملك مع الشعراء، أكثر شاعر تعاملت معه؟ أكثر شاعر تعاملت معه حاليا سابقا؟ بالحالي أخونا سيد ناطق الحكيم. تحياتنا للشاعر الكبير خادم الإمام الحسين سيد ناطق الحكيم. ملا علي، الشيء اليوم اللي يجذبك للقصيدة حزن أم افتخار؟ إذا تريد تسألني شخصيا أنا يعني افتخار. أكون يعني منتعش على المنبر. زين، الألحان القصيدة على ماذا تعتمد؟ ألحان القصيدة تعتمد على الوزن الشعري. يعني ما إنه هذه القصيدة مثلا حزن بيها، مثلا ما تختار فد مقام حزين يناسب الكلام اللي بالقصيدة، ما له علاقة لو لا؟ اي نعم، اذا كان الكلام حزين لازم تختار له مقام حزين. اذا كانت افتخارية لازم تاخذ له مقام يعني اللحن، يعني حسب كلامك انه اللحن القصيدة يعتمد كشيء اولي انه على القصيدة، حتى انه توضح انه هذا حزن او افتخار، وبعدين تشتغل على ضوءها على المقامات. ملا علي، شنو الشيء اللي يهمك اليوم مثلا علي التميمي عندما مثلا توصل له قصيدة للشاعر الفلاني مثلا من كبار الشعراء، احد كبار الشعراء، يهمك الاسم ام كلام القصيدة؟ يعني انه هذا الشاعر كبير انه اقرا له خلاص وانا سدي امين. يعني قصدك انه احد الشعراء الكبراء الله يحفظهم مثلا تجيني قصيدة من عنده ما تفهم انه قوية لو مو قوية، المهم اسمه هذا؟ لا اختياري للكلام وليس للشعر. هم تعرضه يعني مثلا على فد فقيه او فد شيء، او تطبق كلامه على روايات مثلا، يجوز اكو رواية مو صحيحة السند بالقصيدة؟ القصيدة لازم الرادود أن يراجعها، إذا الكلام بمجاملة أكثر يعني فهذه صعبة. يعني اليوم الرادود لازم يكون يختار الكلام قبل الشعر. الإعلام برأيك ملا مهم الشاعر أو الرادود؟ اي طبعا. في كل محافظة هنالك رابطة للرواديد. في الديوانية هل هنالك رابطة مثلا خاصة بالرواديد؟ وشنو عملها؟ ماكو اي رابطة. محافظة الديوانية ماكو اي رابطة، وما صارت ولا راح تصير. ليش؟ لأن كل قضية اليوم إذا تكون لله خالصة وللحسين فهي عمرها طويل، ما كان لله ينمو خلاص. أحسنت. نسمع فتشي من التراث إن شاء الله. أنا عندي قصيدة تطور تراثي لكن الكلام حديث.
للشاعر الموفق سماح الجنابي الله يحفظه. تحياتنا لخادم الإمام الحسين الشاعر سماح تحياتي الجنابي. له وأسأل الله أن يشافيه ويعافيه. آمين. من العشرة الطويلة ظلت بس هالليلة، من العشرة الطويلة ظلت بس هالليلة، ويا خويا قعد باصرني بفراقك شي صبرني، ظلت بس هالليلة عشرة عمر بينك يا خويا وبيني، يلتحي ظلك خلصتها سنيني، دارت ابوي المرتضى مداريني، وما عزت كل شي بدنيتي مخليني، لو ثقلي همومي جبال بحجاياتك تنزال، أو مو قلت لك وتذكرني، وبفراقك شي صبرني، ظلت بس هالليلة بس ليلة ظلت لي من ذيك العشرة، ومن باكر تفارقني يا ابني الزهرة، ريتي صبح لا اجي ولا طار فجره، ما اريد اشوفك نايم على الغبره، خلش ما طال الليل ولا دمي صهيلي الخيل، ليلك خلي يسغرني، بفراقك شي صبرني، ظلت بس هالليلة. أحسنت ملا، طيب الله أنفاسك. أحسنت، الله يبارك فيك ويجعلها في ميزان حسناتك. آمين رب العالمين. ملا علي، لاحظت أكثر من مرة أنه علي التميمي حكم لمسابقات أقيمت في محافظة الديوانية، ما هي الثمرة المتحققة من تلك المسابقات؟ الحمد لله والشكر انه الثمرة تكتشف اكو طاقات عندنا في محافظة الديوانية ما حد مكتشفها، يعني ولا واحد روادي جدد ولا واحد من الشباب، طاقات شبابية. نعم عندنا طاقات كلش مظلومة. نعم. أحسن. فهذه الثمرة انه من تختار 3 روادي او 4 او 5 دولة تكتشفهم، هذه نعمة، لكن للأسف أي مجال ما عندهم في هذه المحافظة. زين ملا، من بعد ما انتهت هذه المسابقة اكو فد احتضان، اكو فد لقاءات، لأنه أنتم احتضنتوهم بالبداية. نعم. مو كان المفروض أنه اكو احتضان لهم أو اكو كذا بكل المسابقات اللي صارت بالعراق؟ اي طبعا المفروض هي، لكن قلت لك هنا ما عندنا أي احتضان لهذه الطاقات. أحسنت. أكثر مقام قريب على صوتك؟ طبعا هي المقامات كلها حلوة، لكن البيات.
البيات. تقدر تسمعنا فتشي إن شاء الله. زينب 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 والوقت عالهم شمرة شمرة شمرة. الله. زينب والوقت عالهم شمرها شمرة شمرة شمرة. ويا فرقتك يا ابن أمي يا فرقتك يا ابن أمي شمرها وحين اللي اعتلل صدرك شمرها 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 جنو يعقص نحر سوي. الله جنو ياك قص نحري سوي. ما شاء الله. ملا علي، اذكر لي اسماء رواديد يعني تحس لهم مستقبل بهذا المجال. عندنا نعم، عندنا بالديوانية عندنا طاقات مظلومة إعلاميا. يعني مثل عندك عبد الخالق، رادود عبد الخالق، أبو فاطمة، نعم، كرار بديري، نعم، ملا أحمد زيادي، نعم. يعني هذول ما مسلط الضوء عليهم وطاقاتهم جميلة جدا. أسأل الله أن يوفقهم. ليش ما سلط الأضواء عليهم؟ ليش ما سلطت؟ ما احنا بالنسبة محافظة الديوانية إعلامها كلش ضعيف. يعني واليوم الديوانية اي نعم الديوانية ظالمة رواديدها بنفسها عد يعني. الحدود يعني مش ما تتصور. وشنو نصيحتك لهم؟ للرواديد اللي نعم. ذكرناهم، وان شاء الله اللي ما ذكرناهم ايضا اكو هواي عندنا ان شاء الله لجميع خدام الحسين. احنا اول ما اوصى نفسي واوصى اخوتي خدام الحسين، نعم، انه القضية الحسينية اذا اردت تتوفق بها فعليك بالاخلاص. احسنت وحسن النية. احسنت. ملا علي، منو من الشخصيات الأئمة عليهم السلام تكون قريبة على ملا علي؟ الحسين. أحسنت. إذا رأيت الإمام الحسين عليه السلام، صعب. إذا رأيت الإمام الحسين عليه السلام وجها لوجه، والإمام الحسين طلب من عندك أنه تقرأ له فد شيء، فايش راح تقرأ له؟ وش راح تقول له؟ سلام الله عليك يا أبا عبد الله. أذكر له موقف زينب عندما اشتاقت إليه في ليلة 11 من محرم. الله. فكانت تصلي من جلوس، فأتى إليها زين العابدين عليه السلام فقال لها: عما لما تصلين من جلوس؟ فنهضت زينب عليها السلام في تلك الليلة عندما اشتاقت إلى الحسين، قل له: أفتش بالحوافر من يجن الليل، الله، يمكن ضلع باقه وأثر دم منك، أمسحانه بعباته وبي أخذ بالشيب وغمض عيوني واسمع بالصدى لونك. سمعنا ياها بصوتك. تقول: أدور بالحوافير من يجن الليل، الله،
يمكن ضلع باقي وأثر دم منك، أمس حان بعباتي وبي أخذ بالشيب وغمض عيوني واسمع بالصدى الونك. أكابر ويا روح وجبت بيد الماي، أرش بالقاع يمكن تشرب أوصالك، وشاور بالهمس ويا التروب حسين يا حسين، حسين يا حسين. يقلها شو تسوين شو تسوين زينب والمن طالعة بهالحال، عباية محرقة والوجه كله تراب تراب تراب، وظن بيديك يا زينب اشوف حبال. تقول له اشتريد احكي لك الصار وحصل يا حسين يا حسين، تريد احكي لك الصار وحصل يا حسين، لو اسكت واروح ودمع بعيوني، أخاف دموم نحرك على التراب تفور إذا شفت الزرق الصار بمتون. أحسنت. الله يبارك فيك، الله يحفظكم، الله يتقبل منا ومنكم إن شاء الله قبول الأعمال بحق محمد. من الله العلي القدير وبحق الحسين ومولاتنا الزهراء أنه يرزقك بالصحة والسلامة والعافية، ويحفظ هذه الأصوات التي تصدر. آمين رب العالمين. يحفظ خدمة الحسين ويوفقهم فردا فردا. أحسنت. ملا علي التميمي، طبعا نشكر حضورك ويانا وشرفتنا بهذا البرنامج وزدتنا شرف. الله يوفقك ويعزك. طبعا إلي الشرف أن أحضر هيك برنامج، شكرا لكم ولدعوتكم. الله يسلمك. وفعلا هذا البرنامج جدا روعة بتواجدك إن شاء الله. أعزائي المشاهدين، إلى هنا تنتهي حلقتنا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وآل بيته الطيبين. الحزن قربك جسم حسين ضل بلا دفن، حسين خلى الجمع يجري على الوجه، وانفجاع تبديل النبي سيد البشر. يا شهري الأبد مالك مثل، بك شاهدت السهم يذبح طفل.